حمام الناس هنا، شوف تبارك الله. شوف الله يبارك. هنا يكون معمر ماء ويدخلوا هنا. ها هو شوف تبارك الله. وفي نفس الوقت هنا يوجدوا les soins، يعني هنا منها حمام، منها مكان للسياح، مكان للصحة. شوف تبارك الله، شوف شوف. يعني المريض كي يجي هنا يحمم هنا ويدخل للقاعة تاع الراحة. ها هو هنا كذلك. الله يبارك، الله يبارك. شوف شوف حمام بوحجر الله يبارك شي عندها، يعني شوف حمام معدني، وهنا قاعة كذلك أخرى، قاعة لوضع الملابس تاعهم، يعني بالأرقام مرقمة مرقمة، شوف مرقمة. وهنا المراحيض، المراحيض أو الأحواض، المراحيض، وفي نفس الوقت يعني شوف حتى هنا حوض الله يبارك. هذه السياحة في حمام بوحجر الله يبارك.